نذكر بانه للتاريخ الوداد 18 لقب، خمسة ديال المرات في 25 سنة الاخيره، 18 لقب او لقب 1957. 1957. ثاني فريق والاتحاد الرياضي المغربي البيضاوي 15 لقب، الرتبة الثالثة الجيش الملك 11 لقب، الرتبة الرابعة الرجاء 6 ديال الالقاب. الرجاء 6 ديال الالقاب. الله اكبر، الله اكبر. اولمبيك المغربي الرياضي 7 ديال الالقاب. الله اكبر، الله اكبر. مبروك علينا بلام الشامبيوني يبونا.